خويا انا مع الجيران اللي لتحت كان قبل تخاصم معاهم راجلي على والو، فحال كيف ما كيتخاصموا الجيران هبطوا بني بناتها بجوج كلاو راجلي في الزنقه، عراو كيف ما ولدت امو والو. راجلي كان مضروب في رجليه ضاره مع تفرقعت ليه، قال بنتو هبط ليا ناكل، هي كطل من الشرجم قال هبط ليا الماكله ناكل في الزنق. جاوبت هي تقول حيت ما كانوا مخاصمين لا والو، قال لك كان كتاكل، قالت لي هي كتاكل الكافيار مع الكلامان يعني غير ضحك. راه هادشي راه واخدينهم هو في الدار، حيت هو كيهضر معاه، راه كنا بحال شغل كنا عائله ماشي جيران. ومهم ملي كيهضر معاه ويقول انا خشي كناكل الشعريه هادشي سعداتك، راه عندك اللي يجيب لك الكافيار والكلامان. بناتو بنتها كتصحابها مخاصمه معاه طلاش، المهم فمها ما يقول فهمتي، هو راه راجل اتعايروا دريه كابره على يدي وكابره بزاف. جاوبه هبطوا بجوجات كلو راجل كبرنا معاهم اخويا ما فهمت. انا بغيت نعرف السبب اللي داروا لي انا هكا يا سيرتو، انا سلخوا راجلي مشينا الكوميساريه داك الارينا وداك الشيء دخلوا فهمتي الجيران صافي، قلنا كل واحد يشد تيقارو بقاو يهضروا معانا وبقاو نهضروا معاهم. جايه عندي جايه من القيصريه انا والدريه طالعين، قلت لها شوفي، قلت لها رد لها مرة ما تولي طايحه لو سميتو، قلت لها تسنيني نطلع بالزربه نشعل لك. لا صاحبتي بحال اختي يقول هي نيت كاينه معايا اللي مقابلاني دابا وهي اللي راه دار ليا البال وهي كلشي. صافي طلعت بالزربه يلا حيد جلابيتي، سمعت الغوات وليت كنجري، قلت لها مالكم، وهي تقول لي راه حطيت يدي على الصونيط بالغلط، كتقول لها راه بالغلط الدريه ما قربوش لها خويا. انا راه غير هوت، قلت لها ولي حشومه دير هاد الحاله، هادشي ما كلي جا عندي غتولي توقفي هنايا وما يتلاحوا عليا بربعه ما ف... من تفوني راه راسي كله محيد منه الشعر، قلت لك وضربوني لهنايا هاد البلاصه وهاد هنايا في هاد الكشف هذا وعنقي. راه دايره كلشي ها هما كلشي بين في التصاور، بين درت سكانير درت كلشي درته درت شهاده طبيه عند الطبيب الشرعي والله يجازي بخير. كنوجه الشكر من هنايا للسيده اللي كنمشي نعاونها لقيتها في داري، هي اللي كديني للسبيطار كديني للكوميساريه شرات لي الدواء الله يجازيها بخير من هذا المنبر ديالكم. انا راجلي راه غدا مع الساس، راه كلشي كيعرفوا هنايا اش كيجيب، راه ما كيجيب والو كيخدم بالليل. تعكرت ولكن كنشكر المسؤولين اللي وقفوا معايا، وكنشكر السي الحموشي، وكنشكر بالاخص البوليس اللي خدامين في الامن ديال ساحه سراغنا في البوست ديالنا اللي تابعين لينا تما، تنشكرهم وتنشكر الناس اللي عاونوني واللي كلشي. راه تيبان ليهم الدمع باش تلقوني، انا راه مخليه بصماتهم كلهم بربعه في شعري. ملي سلخوني اخويا داوني للسبيطار ما عقلتش على راسي، داوني الجيران غاوتو ليا لابيلانس والو، ما بقيتش عاقله اخويا. واد العين هادي والله ما كنشوف بها، خاصني نخرب هذاك باش نشوف. صافي مشيت قيدت دابا الاجراءات، راجلي تخلع، راجلي راه كيقولوا لي الدريه صحاباتي راجلك راه تصدم. شوف انا راجلي ربي دوك الحسنات اللي كندير ولا اي حاجه كنديرها ما حضرش راجلي، انا راجلي راه ماشي نقول لك راجلي درويش ما غيقدرش يضرب، ولا انت غتشوف مرتك في هذيك الحاله اشنو غادي دير، راه يقدر يقشي لي يقدر بزاف ديال الحوايج، حيت تشوف مرتك كلشي جارها، الشعر ما بقاش عندها تحيد من شعرها، كتكون طالعه بنتي، عندي بنتي انا في القلب عندها 10 سنين، تيخاف اي حاجه ديال الظلمه تيخاف منها، تجي تتغوت ديك ماما ماشي عليه الضو حيت الضو كيشعل عندنا من الفوق، كتخرج لها كتقول لها ديك البروشه طلعي عند امك الفوق وغاوتي، غتفيق عليا الدري على ولد بنتها. ما بقاتش اخويا، شوف لا كاين غانا كاينين الجيران، ها ما عندي جيران الله يعمر هدر، ها هي الدري اللي دابا مقابلاني وتغسل ليا وتجفف ليا بنت الجيران، بنت الدرب ما كانش بكري لا ويلي، شتي امها شوف امهم امهم كنا عايشين معاها بحال الخوت، المرا اللي مربيها اللي عاطيها الدار فين تسكن الله يذكرها بخير، عايشه في فرنسا الله يعمرها دار، الله يعمر من اطيب خلق الله. وتمهم راه كانت مزيانه تيكبروا الدريات، راه تمهم كانت شاده تيقرا تيكبروا الدريات، الدريات ملي تتكبريهم وتتكبريهم حاقدين راه هادشي اللي هادشي اللي غينتج منه. صونيط اخويا صونيط كانوا يقتلوني، انا دابا انا راه نمشي معاهم للمحكمه يوروني السبب اللي تتلاحوا عليا كاملين اشنو قلت اشنو درت، لا ما نسمحش في حقي
ما نسمحش فيه شي ولو يجيو كنز الدنيا، حيت الحقره بقيت عايشه فيها 21 عام وانا محقوره وكان راعي للجوره وكان راعي للجوره، ولكن ملي وصلت تحلك راسك ما كاين لا جوره لا والو. نتعامى ونقول على وجهه نتعامل، ولكن راه كانت غتقشني على بناتي وانا ما عنديش لا يهز ليا بناتي. انا راجلي ما يقدش على بناتي، انا راجلي ما يقدرش يعيش بناتي. كنوجه النداء لجميع المسؤولين الله يجازيهم بخير، ويشوف من جهتي سي الحموشي الله يجازيه بخير، قايت لي غايشوف من جهتي ناخذ حقي.